يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم إن شاء الله رح تكون كعك الأساور. بالنسبة لكعك الأساور هذا الفيديو الثاني لإلي. إن شاء الله اليوم رح أعمل بوصفة شوي مختلفة عن الفيديو الأولاني، ورح تطلع معكم نتيجة غير شكل. وصفة مميزة، تابعوها معي وتعالي نشوف طريقة العمل. في البداية هون رح نحضر للعجينة. بالنسبة للعجينة هون رح نحتاج كيلو من الطحين. الطحين ممكن تستخدموا أي نوع طحين متعدد الاستعمالات. وراح نحتاج كمان بالوصفة كاس من السميد اللي أنا استخدمته هون هو السميد الناعم بودرة. حجم الكاس اللي استخدمته هو 300 مل. راح نحتاج كمان هون نص كاس من حليب البودرة، نص كاس من السكر البودرة، وراح نحتاج كمان هون السمسم. طبعا السمسم عندي محمص، بالإضافة لحبة البركة. هون أنا طحنت ربع معلقة صغيرة من المستكة مع معلقتين كبار من السكر، بالإضافة إلى اليانسون والشومر. طبعا هون أنا طحنتهم في البيت. رح أحط هون معلقتين كبار. الكمية رح تضل معي، رح أحطها مع التمر. رح نحتاج كمان هون معلقة صغيرة مليانة من المحلب المطحون. رح أورجيكم هون حبوب المحلب بالإضافة لحبوب المستكة. طبعا احنا هون بنجيبهم من عند العطار. هاي النكهات عربية جدا شهية مع الكعك. رح نحتاج كمان هون معلقة صغيرة من الخميرة. بخلطهم كثير منيح مع بعض. إذا حبيتوا تستخدموا البيكنج باودر أكيد ممكن، بس أنا بفضل الخميرة. بظل معكم الكعك طري لأكبر فترة ممكنة. ممكن البيكنج باودر يخلي معكم الكعك بعد فترة شوي يكون ناشف. رح نحتاج هون كاستين من الزيوت. أنا استخدمت هون كاس وربع من السمنة. رح أحط هون بربع الكاس. طبعا هون السمنة رح أحط فوقيه الزيت النباتي. السمنة هون طبعا أنا ذوبتها لما حطيتها على طحين كانت معي دافية. بالنسبة للزيوت ممكن تستخدموا الزيوت اللي بدكم إياها. ممكن تستخدموا زيت الزيتون، تحطوا كاس من زيت الزيتون وكاس من السمنة، أكيد برجع لكم. هيك عندي بعد ما فركتهم كثير منيح. هلا هون رح أعجنهم بمية اليانسون. أنا هون غليت على جنب ينسون وصفيته وعجنت فيه الطحين. طبعا لازم يكون عندنا مية اليانسون دافية. كمية المي اللي أنا استخدمته هون هي كاس وربع. طبعا كمية المي تقديرية حسب نوع الطحين اللي عندكم. في حال ما حبيتوا تعجنوا الكعك بمية اليانسون ممكن تعجنوه بالمي العادية، بس إنها تكون معكم دافية. لازم هون نعجنهم كثير منيح. رح أورجيكم القوام اللي لازم تكون العجينة فيه. تاخذوا قطعة من العجين بتلفوها. أهم شيء إنها ما تكون يعني بتفت معكم وبتتشكل معكم بهاي الطريقة، يعني ما فيها أي تشققات. بتعرفوا هيك إنه العجينة عندكم تمام. طبعا هون بغطيها وبتركها ترتاح. وهلا هون رح أحضر للتمر. بالنسبة للتمر هون أنا استخدمت كيلو من التمر. طبعا شلت البذر الموجود فيه. المنكهات اللي رح أحطها هون معلقة كبيرة من السمنة. رح أحط اليانسون والشومر اللي ضلوا معي، بالإضافة لربع معلقة صغيرة من جوزة الطيب ومعلقة كبيرة من القرفة. بعجنهم كثير منيح. طبعا هون أنا دخلتهم الميكروويف مدة دقيقتين. في حال مش متوفر الميكروويف ممكن تحطوهم على الغاز شوي حتى يسخن معكم التمر. هيك عندي التمر جاهز. رح أحكي ملاحظة هون بالنسبة للعجينة. طبعا العجينة هون أنا تركتها ترتاح 3 ساعات. تركتها ترتاح برا الثلاجة لأنه الجو عنا شتوية. في حال كان الجو عندكم صيف بتريحوها جوا الثلاجة. ممكن تريحوها حد ساعة بعدها تشتغلوا فيها، وممكن تريحوها حد 3 ساعات كمان بصير وتاخذوا كمان نتيجة ممتازة. ناخذ قطعة بعديها ببلش أقطع فيها. حجم الأصابر برجع لكم الحجم اللي بدكم إياه. أنا بحب حجم الأصابر إنه يكون معنا حجم صغير. بنفردها كثير منيح. بعديها بنحط التمر. وبعديها بنلفها بهاي الطريقة. حتى التمر ما يطلع معكم ناشف لازم تحطوا عليه كمية سمنة أو زيت زيتون تكون كمية منيحة. هيك عندي جاهزة. زي ما حكيت لكم بالنسبة لزيت الزيتون أكيد ممكن تستخدموه. طبعا أنا الأصل الوصفة دائما بعملها بزيت الزيتون، بس في ناس ما بتحب نكهة زيت الزيتون مع الكعك، في اليوم عملتها بالسمنة. السمنة اللي أنا استخدمتها هي سمنة حيواني.
كمية السمسم وحبة البركة ممكن تحطوا حد معلقتين كبار، بس أنا بحب يعني تكون نكهتهم شوي ظاهرة، لأنه هون عملتهم أنا للبيت. في حال عملتوهم ضيافة عيد ممكن تحطوا حد معلقتين كبار من السمسم وحبة البركة. رح أحكي هون عن الفرن. بالنسبة للفرن رح يكون عنا على درجة حرارة 200 الرف الوسط. أول ما يتحمر معنا الكعك من تحت بنشغل الشواية من فوق. رح أحكي لكم هون عن طريقة التخزين. طبعا لازم يبرد عنا الكعك كثير منيح، لازم يكون بارد تماما. لما نيجي نحطه بالعلبة بنحط كمية منيحة، بعديها بنسكر العلبة وبنلفها بكيس وبندخلها الثلاجة. طبعا بقعد عندكم فترة كثير منيحة. إذا كان عندكم الجو بارد ممكن تحطوه برا الثلاجة، بس الأهم شيء إنها يعني تكون الغرفة عندكم باردة. ما شاء الله ريحة الكعك بالبيت من أجواء الشتوية. وكعك الأساور هو من أطيب الأنواع الكعك، يعني ريحة الشومر واليانسون، ريحة حبة البركة والسمسم المحمص، ما شاء الله جدا شهية. وهيك عنا الوصفة صارت جاهزة، وهيك عنا الفيديو خلص. بتمنى كثير إنه الوصفة عجبتكم، وبتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. ما تنسوا دعم القناة والاشتراك فيها، ويعطيكم ألف عافية. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.